Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة ألواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne ألواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو Panorama en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة. Donc nous sommes arrivés à l'exercice numéro 9 dans la page 59. إذن وصلنا للتمرين 9 في الصفحة 59. تيقولنا l'exercice écrire sous forme d'une puissance à exposant positif. يكون عندنا l'exposant la puissance تكون positive. إذن غادي تشوفوا كيفاش جاوبنا على التمرين. إذن ممكن لكم توقفوا الفيديو وتحاولوا الإجابة على هذه التمارين. إذن كاين عندنا 8 أس 5 مضروبة في 8 أس 12 وهكذا. إذن أو 8 à la puissance 5 multiplié par 8 à la puissance 12 وتتحسبوهم. إذن غادي تشوفوا كيفاش جاوبنا على التمارين. إذن تتكتب نتا أولا رقم ديال التمرين exercice numéro 9. J'écris sous forme d'une puissance à exposant positif. هنا واحد l'accent. J'écris sous forme d'une puissance à exposant positif. وبتكتب نتا 8 à la puissance 5 multiplié par 8 à la puissance 12. إذن عندهم لا ميم باز، عندهم لا ميم باز، عندنا قاعدة نفس بحال 8 وتنجمعوا 5 مع 12 تعطينا 8 à la puissance 5 plus 12 يعني 8 à la puissance 17. تنجمعوا 5 مع 12 تعطينا 17. اللي ما عارفش غادي يدير مثلا هاد 8 à la puissance 5 هي 8 مضروبة في نفسها تنكتبوها 5 المرات 5 فوا. درت لكم جوج طرق. هذه الطريقه الاولى سهله اللي تطبق القاعده، ولا تديرها تعاود ترجع من الاول، ولكن من الاحسن تطبقوا القاعده لان هذا الشيء غتكونوا عارفينه. اذا عندنا 8 تنكتبوها 5 المرات، وهذيك 8 على البويسونس 12 تنكتبوها 8 12 المره 5 فوا ولا 12 فوا، وملي تنجمعهم تتولي 17 فوا يعني 17 المره تكتبوا 8 على البويسونس 17. On passe maintenant à la question numéro 2. 2 sur 3 à la puissance 7 multiplié par 2 à la puissance 3. 2 sur 3 à la puissance 9 عفوا 2 sur 3 à la puissance 7 multiplié par 2 sur 3 à la puissance 9. إذا عندهم لا ميم باز، ils ont la même base. عندهم تنكتبوا 7 plus 9 هي 7 plus 9 هي 16. 2 بتولي عندنا 2 sur 3 à la puissance 16. إذا نتوما كذلك عندنا moins 2 à la puissance moins 4. هنا عندنا l'exposant à la puissance est négative. إذا غادي كتبت لكم هنا اون سيكو تنعرفوا بأنه a à la puissance moins n. هاد القاعدة خاصكم تكونوا كلكم عارفينها. a à la puissance moins n هي 1 على a à la puissance n. دونك هاد moins 12 moins 2 à la puissance moins 14 يعني تنقلبوها تنديرو 1 على هذا تيولي كانت نيجاتيف كانت ناقص 14 بتولي 14 يعني بلس 14. إذا تنعرفوا مثلا ملي نزلناها لتحت ولات moins 2 à la puissance 14. هاد 1 هو 1 à la puissance 14 يعني 1 أس 14 لأن 1 أس 14 هي 1. علاش درناها؟ باش ندخلو هاد 1 لداخل باش يكون عندنا كلشي بويسونس 1 وتنديرو 1 سور موان 2 يعني 1 على ناقص 2 الكل على بويسونس 14. اي بويسكو 14 اي بير وبما أن هاد 14 هاد ليكس لا بويسونس اي بير يعني ولا تنقول عدد زوجي. إذا فهذه تتحول إلى عدد واخا فيها ناقص تتحول إلى عدد موجب تتولي moins 2 à la puissance moins 14 هي 1 على 2. هذيك ناقصة تنحيد لأنه إلا كتبنا ناقص 1 على 2 مضروب في ناقص 1 على 2 تتمشي هذيك ناقص مع ناقص وكاينة 14 مرة هي قابلة للقسمة على 2. إذا تعطينا 1 على 2 على puissance 14. on دوزو دو ميم كذلك بوغ هنا. شوفوا لاحظوا هنا moins 2 à la puissance moins 5. هنا لاحظوا هنا لا puissance نيجاتيف فهمتي وتديروا هنا. دونك اش كان في التمرين عطاونا موان 2 على بويسونس موان 14. حاب انا في الاول بالحسبويه هذه ولكن هنا كاين في عمليه الضرب. اذا يمكننا نعاودها من الاول. تبعوا معايا مزيان. هنا التمرين تيبدا من هذه العمليه وتكتب موان 2 على بويسونس موان 14 ملتيبلي بار موان 2 على بويسونس موان 5 هي موان 2 على بويسونس موان 14. نجمعوا هاد ناقص 14 مع ناقص 5 تتولي عندنا موان 2 على بويسونس موان 19 لأن معروفة هذا عنده واحد لابويسونس واحد اكسبوزون هي موان 14 وهذه ناقص 5 تنجمعوهم. من تكون عملية الضرب أو دي فاكتور عنده لي بويسونس
عند من باز تتولي عندنا تنجمع هذيك ليكسبوزون تتولي ناقص 14 زائد ناقص 5. إذا بتولي عندنا ناقص 2 موان 2 على بويسونس موان 19. إذا مادام عندنا موان 19 هنا تنقلبوها كيف قلنا بالقاعدة، يعني 1 أ على بويسونس موان ان هي 1 على أ على بويسونس ان، وتتولي عندنا ها موان 2 على بويسونس 19 موان 19 هي 1 على ناقص 2 على بويسونس 19، يعني أس 19 كانت ناقص ولا 19 يعني زائد، وتنديرو هاد واحد هي 1 على بويسونس 19 لأن 1 على بويسونس 19 هي 1. باش ندخلو علاش درنا 19 باش ندخلوها كذلك ندخلو 1 مع ناقص 2. إذا تتولي عندنا اون فراكسيون 1 سور ناقص 2 سور موان 2 على بويسونس 19، وتنديرو الكل ناقص 1 على 2 أس 19. وندوزو العملية الثانية ولا التمرين عفوا التمرين الثاني اللي هو اكزرسيس نيميرو 10. تيقولنا ليكزرسيس نيميرو 10 écrire sous forme d'une puissance de 10، يعني اكتب على شكل بويسونس ديال 10. اذا هادشي كلشي بغينا نحولوه بويسونس ديال 10، يعني ما تكونش في عمليه الضرب، تكون بويسونس فقط ديال 10. اذا نتوما بتكتبوا الاجابه بهذه الطريقه، بتكتب نتا نيميرو ديال اكزرسيس 10 j'écris sous forme d'une puissance de 10 10 à la puissance 345 multiplié par 10 à la puissance moins 234. إذا عندهم لا ميم باز، عندهم نفس القاعدة، تنديرو 10 على بويسونس 345 ناقص 234 وتنجمعو تنديرو عملية الطرح تعطينا 10 على بويسونس 111، وهكذا ننتقلو للعملية أخرى 10 على بويسونس 76 ملتيبلي بار 10 على بويسونس موان 678 هي تعطينا عندهم لا ميم باز هي 10، وتنجمعو هادي مع هادي. إذا واخا لو أن هادي فيها سالبة تنجمعوهم تتولي 76 ناقص 678 تعطينا 10 على بويسونس موان 602. إذا العملية فهي عملية بسيطة جدا. تندوزو العملية الثانية 10 على بويسونس 49 ملتيبلي بار 10 على بويسونس 51. إذا عندهم 10 بحال وعندهم واحد لا بويسونس مختلفة، تنجمعو ديك البويسونس تعطينا 10 على بويسونس 49 زائد 51 تعطينا 10 على بويسونس 100 لأن 49 زائد 51 هي 100. On passe maintenant à l'exercice 11. تمرين 11 تيقول لنا donc l'exercice 11 dit le diamètre du soleil est D est égal à 1 391 000 كيلومتر، يعني 1,391,000 كيلومتر، هذا القطر ديال الشمس. لو ديامتر دان بالون دو باسكيت، يعني القطر ديال الكرة ديال الباسكيت ديال كرة السلة اي دي بريم 24,8 سنتيمتر. دوني ليكريتور سيونتيفيك دو سي ديامتر اون متر، يعني عطينا الكتابة العلمية ثم ديتيرميني لوردر دو كوندور دو شاكان دو سي ديامتر. يعني الرتبة ديال الكتابة ديال هاد لي ديامتر بغيت تكتبو نتوما الإجابة ديالكم. ليكزيرسيس 11 دي بتكتب انت الاجابه ديالك بهذه الطريقه. لو ديامتر دو سولي اي دي تيغال 1,391,000 كيلومتر، يعني 1,391 كيلومتر. لو ديامتر دان بالون دو باسكيت دي بريم تيغال 24,8 سنتيمتر. لاحظوا هذا بالكيلومتر هذا بالسنتيمتر، وبتكتب هنا جو دون ليكريتور سيونتيفيك دو سي ديامتر، اعطي الكتابه العلميه ديال الاقطار ديال هاد القطري هاد اون متر، غادي نحولوهم للمتر. عندنا بالنسبه للسولي بتكتب السولي تيغال دي 1,391,000 كيلومتر. هاد الكيلومتر بغينا نحولوه للمتر لانهم مطلوب منا نحولوه للمتر. اذا شنو هو الكيلومتر؟ الكيلومتر هو 1000 متر، و1000 هي 10 على بويسونس 3. علاش 10 على بويسونس 3؟ يعني فيها 10 في 10 في 10 تعطينا 1000، وتنحولوها هادي فيها 1,391 وكاين واحد 3 الاصفار تتولي هي 10 على بويسونس 3 ملتيبلي بار 10 على بويسونس 3 تعطينا في الاخير 1,391 10 على بويسونس 6 متر. وهذه تنهزو منها لان 1391، هاد 1391 تنديروها 1.391 وتنهزو من هذيك 1000 تعطينا 10 على بويسونس 3 ملتيبلي بار 10 على بويسونس 6 تعطينا في الاخير 10 على بويسونس 9 كيلومتر متر عفوا. وندوزو لو بالون دو باسكيت. لو بالون دو باسكيت قال لك هنا يعني تكتب لو بالون دو باسكيت هي دي بريم تيغال 24,8 سنتيمتر. وتكتبوها وتنعرفوا 1 سنتيمتر تيغال 10 على بويسونس موان 2 متر. شنو هي 10 على بويسونس موان 2؟ يعني 0.01 متر، ولا تنكتبوا 10 على بويسونس موان 2. اللي ما عرفش شنو هي 10 على بويسونس موان 2 هي 1 مقسوم على 100.
إذا تعطينا 24,8 10 على بويسونس موان 2. مي جينا 10 على بويسونس موان 2 معناها هاد السنتيمتر. هاد السنتيمتر يتيكال كي قلنا 10 على بويسونس 2 موان 2 متر، لأنهم مطلوبوا منا نحولو هاد السنتيمتر والكيلومتر نحولوه للمتر باش نحسبو ولا نديرو الكتابة العلمية. تعطينا 24,8 10 على بويسونس موان 2 متر، وهذه تنحولها كذلك باش تكون كتابة علمية. خاص هذا العدد يكون أصغر من 10 وأكبر من 1، بتولي 2,48 ملتيبلي باغ 10. علاش درنا 10؟ باش تعطينا تعاود نرجعو 24.8 هي 2.48 مضروبة في 10، وهاد 10 تنضربوها مع 10 10 على بويسونس موان 2 وتعطينا في الأخير 2,48 ملتيبلي باغ 10 على بويسونس موان 1 متر. وهذه هي الكتابة العلمية ديال لو ديامتر دو بالون دو باسكيت. On passe maintenant à l'exercice 2. Détermine l'ordre de grandeur de chacun de ces diamètres. إذا l'ordre يعني الرتبة ديال هاد الأعداد. Je détermine l'ordre de grandeur de ces diamètres en mètres. بتكتب له السولي دي تيكال 1 لقيناها 1.391 10 أس 9 متر، وبما أن هاد 1.391 أصغر من 5 إذا تنحولو الرتبة ديالها إلى 10 على بويسونس 9. لوردغ دو غروندور دو ديامتر دو سولاي إي 10 على بويسونس 9. هذا هو لوردغ دو غروندور ديال القطر ديال النسبة، يعني مليون متر. هذا هو المعنى ديالو. ثم ننتقلو للباسكيت. لو بالون دو باسكيت عندنا دي بريم تيكال 2.48 10 على بويسونس موان 1، وعندنا 2.48 إصغر من 5 اون لا روندي ا 1. هاد العدد كله هو تنرجعوه ل 1 وتعطينا دونك لوردر دو غروندور دو ديامتر دو بالون دو باسكيت هي 10 على بويسونس موان 1 متر. داكشي اللي بقى ها هو، داكشي اللي بقى هو هذا، و 10 على بويسونس موان 1 متر شنو هي؟ سيتادير 1 ديسيمتر. إذا داكشي اللي بقى هو 1 ديسيمتر. وهكذا نكون أجبنا عن التمرين الثاني عشر. ننتقل إلى التمرين الثالث عشر، عفوا 11. إذا عندنا تمرين 12 ولا ليكزارسيس 12 دي إكخيغ سو فورم دون بويسونس أ إكسبوزون بوزيتيف بحال التمرين اللي درنا من قبل. عندنا أ إيتيكال 3 سور 4 10 على بويسونس 7 ملتيبلي بار 2 سور 5 على بويسونس 7 و بي وكذا. المهم بغيت تحاولوا تجاوبوا بهذه الطريقة. إذا غادي تشوفوا كيفاش جاوبنا. إذا بغيت تكتبوا نتوما ليكزارسيس نيميرو 12 يعني التمرين رقم 12 j'écris sous forme d'une puissance à exposant positif. A est égal à 3 sur 4 à la puissance 7 multiplié par 2 sur 5 à la puissance 7. هذا تندخلوهم مادام عندهم الميم اكسبوزون تندخلو هذا وهذا وتنديروهم نفس اكسبوزون. مثلا 3 أس 5 مضروبة في 2 أس 5 هي 3 مضروبة في 5 الكل أس 5 بحال هكا. إذا 3 على 4 مضروبة في 2 على 5 الكل أس 7. إذا ملي تندخلوهم تنعرفوا بأن 4 تتساوي 2 في 2 ونبداو تنختزلو وتعطينا في الأخير 3 تتبقى لينا هنا في الأعلى 3 وهنا 2 مضروبة في 5 هي 10 وتتولي 3 سور 10 على بويسونس 7 وتنأثروها. اون باس أ بي. عندنا بي عندنا 1 سور 3 على بويسونس 11 multiplié par moins 33 sur 14. إذا عندهم الميم بويسونس ولا الميم اكسبوزون تندخلو هذا مع هذا وتنديروهم الميم بويسونس هي 11 تعطينا 1 على 3 مضروبة في ناقص 333 على 14 وتنعرفوا 33 هي 3 مضروبة في 11 تنختزلو ب3 تعطينا تتبقى لينا في الأعلى 1 مضروب في ناقص 11 على 14 هي موان 11 سور 14. هادي ميمكنناش تختزلوها تتبقى إيريدكتيبل وتنديرو على بويسونس 11. اون باس أ سي. سي تتقول لنا 10 على عفوا 11 على بويسونس موان 4 ملتيبلي بار 7 على بويسونس موان 4. إذا عندهم الميم اكسبوزون تندخلو 11 مع 7 هي 11 ملتيبلي بار 7 لو تو على بويسونس موان 4. هادشي راه درتوه في التمارين ديالكم في القاعدة في الدرس. إذا 11 في 7 هي 77 الكل ناقص 4 ولكن هاد ناقص 4 خاصها تكون بوزيتيف. قالك جيكري سو فورم دون بويسونس ا اكسبوزون بوزيتيف يعني الأس ولا لا بويسونس خاصها تكون بوزيتيف. إذا باش نحولها خاصنا نقلبو نديرو لانفيرس ديالها. إذا هادي اش تعطينا هي 1 على 77 أس 4. علاش ولات أس 4؟ لأن كانت في الأعلى كانت في النيميراتور بتولي في الدينوميناتور بتولي كانت موان 4 بتولي 4. إذا تنعرفو 1 هو 1 أس 4
يعني واحد تيساوي 1 أس 4 1 أس 10، المهم كيف ما كانت الواحد تضربو في نفسه تيبقى هو. علاش درنا أس 4؟ باش ندخلو هاد واحد مع 77 وبغا تعطينا 1 sur 77 لو تو على بويسونس 4 إتيكال ا سي. وهكذا نكون جبنا عن السي ننتقلو للدي. الدي كذلك عطاونا موان 43 sur 18 multiplié par 9 à la puissance moins 8. إذا عندهم الميم بويسونس ولا ميم اكسبوزون، تندخلو هاد 9 مع هاد الآخرين وتنديرو لو تو على بويسونس موان 8. وملي تندخلوها تنعرفو 18 تساوي 2 في 9 تنختزلو ب 9 تتبقى لينا 43 على 2. إذا ولكن ما نساوش كاين ناقص من الأول، كاين ناقص، إذا تبقى عندنا موان 43 sur 2 لو تو على بويسونس موان 8. إذا هادي تلاحظوا هادي سيت اون فراكسيون فيها ا سور بي. ملي تنبغي نقلبوها، ملي تنبغي نقلب سميتو تنبغي ننزلوها لتحت تولي هذا هو الأعلى وهذا الأسفل. إذا تيولي هذا اللي كان في النيميراتور تولي في الدينوميناتور، الدينوميناتور تولي في النيميراتور. إذا ملي تنقلبوها تنحيدو داك لو موان 8 تتولي 8. إذا هادشي راه درتوه في الدرس ديالكم، تكتبوا دي تيكالا موان 2 sur 43 على بويسونس 8. وهكذا نكونوا أجبنا عن التمرين الثاني عشر. بتشوفوا التمرين 13 تيقولنا écrire sous forme d'une puissance exposant positive نفس العملية. إذا بتديروا الإجابة ديالكم بهاد الطريقة، عفوا. إذا بالنسبة لإكزارسيس 13 بتكتبوا j'écris sous forme d'une puissance exposant positive. وعندنا a est égal à 7 à la puissance 3 le tout à la puissance 5، يعني واحد لا بويسونس ديال واحد لي بويسونس ولا اكسبوزون دان نوتر اكسبوزون. إذا ملي تيكون اكسبوزون دان اكسبوزون تنضربوهم في بعضياتهم تتولي 7 على بويسونس 3 ملتيبلي بار 5. هاد 3 هاد اكسبوزون تنضربو في هاد لا بويسونس تنضربوها في هاد لا بويسونس تعطينا 7 على بويسونس 15. علاش؟ لأن ضربنا 3 في 5 هي 15. وتتكتبوا a est égal à 7 على بويسونس 15. بي نفس الشيء بالنسبة عندنا اكسبوزون دان اكسبوزون لا بويسونس دون بويسونس. دينا لي كروشي موان 6 sur 5 لو تو على بويسونس 9 لو تو على بويسونس 11. إذا هاد 11 بغينا نضربوها في 9 تعطينا موان 6 على بويسونس sur 5 لو تو على بويسونس 9 ملتيبلي بار 11. و 9 ملتيبلي بار 11 صافي 99 يعني 99. وتكتب موان 6 sur 5 على بويسونس 99. بي هي موان 6 sur 5 على بويسونس 99. قالت لينا السي تيكالا موان 4,7 à la puissance 5 le tout à la puissance 2. تنحيدو لي كروشي وتنضربو 5 في 2 تعطينا موان 4,7 multiplié par عفوا à la puissance 5 multiplié par 2 هي 10. إذا هي موان 4,7 10 à la puissance 10. وتنعرفو 10 سي عدد زوجي، 10 est un nombre pair ولا est pair، donc c est égal à 4,7 10 à la puissance 10. إلا كتبتيها بهذه الطريقة لقد وصلت إلى النتيجة. ولكن من الأحسن إلا بغيتي تتخلص من هذا الناقص، مادام عندنا هنا 10 عدد زوجي يقبل القسمة على 2، إذا ما نكتبو 4,7 10 على بويسونس 10. وهكذا نكون أجبنا عن هذه التمارين. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. دعمونا بالإعجاب والنشر مع زملائكم، ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.